السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في القناة ديالي توريا شانيل. اليوم جيتكم بواحد الاكله اللي كتجي بسيطه وخفيفه، كنتمنى تعجبكم وما تبخلوش عليا باللي التعليقات واللايك ديالكم. على بركه الله. المقادير: كنحتاجو تقريبا 6 كيلو ديال سباكيتي، يعني سباكيتي كتستعملوا اي نوع اللي يعجبكم، يعني متعودين نستعملوه، انا كنستعمل هادي. ما يعادل نص كيلو تقريبا ديال فواكه البحر، يعني كالامار، بوزروق، شويه الكروفيت. والحوت الابيض ما كنديروش معاه لانه هو دغيا كيطيب بزاف. كنحتاجوا الكنوره ديال الحوت، شويه القزبر والمعدنوس، وربعه حتى لخمسه د الفصوص ديال الثوم اللي كنكون حاكه، ومليحه، ورق سيدنا موسى، وزيت الزيتون، ولا كريم فريش باش كنوجدوا لاصوص ديالنا. كنمروا نديروا الماء كيغلي مزيان، كنديروا فيه ديك سباكيتي ديالنا، كنلوحو على هذوك ورق سيدنا موسى، وكنزيدوا لها الملحه، وكنحاولوا نهبطوها بشويه بشويه ونحركوها، يعني مره مره باش ما تلاصقش لينا. وغير للتذكير البنات، كاين اللي كتعجبو سباكيتي تبقى طويله هكذا، واللي ما بغاش يقدر يهرسها هكذا على حساب الدراري، ما كيتعذبوش ملي كيكونوا ياكلوها. صافي، ومن بعد كنزيدو لك المليحه ورق سيدنا موسى، ومره مره كنبداو نضغطوا عليها بشي مغرفه حتى كتهبط، يعني كتبقى هكذاك حتى كتهبط كاملها. كنمروا باش نوجدوا الترموله ديالنا، كنديروا ديك الزيت ديالنا في المقله تسخن مزيان، كنزيدوا على واحد النص ديال البصله اللي كنكونوا مشلضينه من قبل، يعني وديك الثومه، كنزيدوا عليها القزبر والمعدنوس. ملي كتقلى ديك البصله مع الثومه والقزبر مزيان، كنزيدوا عليها مباشره هذاك الحوت ديالنا، ونزيدوا على واحد الكنور ديال الحوت، ونبقاو نحركوا داكشي مزيان حتى كيتمزجوا لنا دوك العناصر مزيان. وديما على نار مهيله، يعني كنبقاو خدامين على نار مهيله. وهذاك الحوت كيبقى يطيب في الماء ديالو، يعني الحوت كيجي ساهل دغيا كيطيب، ما كيواخدش لنا الوقت بزاف. ونبقاو ديما مستمرين في التحريك. كما كتشوفوا يعني وصفه سهله ما فيهاش بزاف ديال العذاب. ومره مره كنطلعوا على ديك سباكيتي ديالنا، يعني لانها اصلا كانت باقا فوق العافيه. كما كتشوفوا يعني باش ما تلاصقش لينا، لان سباكيتي الا غفلتي عليها تقدر تلاصق لك. ومن بعد كنشوفوا ديك الترموله ديالنا نشفات، ومباشره كنزيدوا لها لا كريم فريش. يعني انايا على حساب الصوص اختياري، اللي عجبو يدير لا كريم فريش، اللي ما عجبو يقدر يدير صوص طوماط. كنزيدوا لها شويه ديال الابزار، ونحركوها تاني هذيك لا كريم فريش مع داك الحوت. كنحاول نمزجو كلشي مزيان حتى كنتيقنوا بان داك الحوت تخلط مع هذيك لا كريم فريش. وكما شفتوا في الاول، هذاك الحوت الابيض كنت خليته، لان الحوت الابيض يعني 2 دقائق تقريبا كيطيب، هو ما كياخذش الوقت كثيره باش يطيب. صافي نحرك كلشي هذوك العناصر مزيان. ومن بعد لا كطيب لنا ديك التشرموله ديالنا كما كتشوفوا، كنديروها على جنب، ومباشره كناخذوا ديك السباكيتي ملي حتى هي كتكون طابت كما شفتوا، يعني تقريبا 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه عفوا. صافي نحط تتبان لكم طابت، كناخذها مباشره وكنطلقوا عليها ماء بارد، وكنصفيوها من داك الماء، ونديروها على ديك التشرموله ديالنا يعني بهذا الشكل. كنبقاو هكاك حتى كنكملوا هذيك السباكيتي اللي عندنا. ومن بعد كنخلطوا كلشي مزيان، يعني سباكيتي كنحاولوا ندخلوا ليها داك القوام ديال الحوت ديالنا. يعني كنحاولوا نهبطوا ديك سباكيتي من الفوق ومن التحت، ونحاولوا نحركوا كلشي مزيان.
صافي من بعد نزيدو لها شويه ديال الزبده ونبدا نحرك هذيك الزبده حتى كدوب مع ديك السباكيتي ديالنا، يعني ما كتبقاش باينه. ملي كنلاحظوا بان كلشي العناصر ديالنا تخلطوا مزيان مباشره وهي باقا سخونه، كنبداو نقدموها في الطباصل ديالنا، وكل واحد كيعجبو يقدمها. انا كنقدمها على هذا الشكل. صافي كنبقى على هذا الشكل، نبدا نحاول ندورها بهذا الشكل، يعني ديما بالمساعده ديال واحد المغرفه الاخرى كنحاول ندورها، ومن بعد كنحطها في الطبسيل ديالي وكنزيد عليها شويه الحوت من الفوق وكنقدمها على هذا الشكل. يعني كما قلت لكم من قبل، وصفه سهله خفيفه للعشاء او حتى للغدا للوليدات. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. الى فيديو مقبل.